تفضل. بجرك. نعم. هلا منين جبتوا لنا اياها بنجرك؟ نعيم قال لي اياها. الله لا يعطيك العافية. بجرك. نعم. يلا ready. عم يضحك. يا الله. يلا عاد نروح قول. بجرك. نعم. شو؟ نعم. تواطؤ بينك وبينه. من اي نوع تواطؤ؟ طيب مع مين؟ زدنا بباتل ياك. طيب ما نسكر. لا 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 لا.